الله. يلا صباح الخير الخوت من قدام ساحة فلسطين، هي اللي كتبان لكم ورايا. انا ساكن هنا في الجنب. اليوم غادي نمشيو بلاصة جديدة ان شاء الله يا ربي، اللي هي شقوق، سمية عالمية. دابا نمشيو ناخذ طاكسي والله يوصلنا على خير، غيكون شي فيديو عالمي ان شاء الله. حنا دابا يلا جينا لشقواق، ما كنتش عارف هاد البلاصة، وراها ليا واحد الدري، اللهم بارك. مرحبا بينا شقواق. هذوما les boutons يقابلوك لداخل عربي الاولى خلاص تبع les flèches، نفس دار الشريط حتى هي فيها. نفس ال système. خلاص عايش. مرحبا بكم في شاقواق. سنقوم معا من خلال جولتنا في هذا الفضاء أين حدث ذلك الانفجار الهائل المسمى بالانفجار التكويني الأول الذي أعلن عن بداية الخلق بنشأة الكون على إثره، ثم ولادة المجرات فظهور النجوم والشمس وما حولنا من الكواكب السيارات المختلفة الأحجام. كنظن يمكن خصني ندخل من داك الباب. mais نقول لكم الصراحة كان من الاحسن يكون شي guide معايا باش يوريك، mais العذاب هو ال guide ديالو. كيف ديما الخوت عربية. تا شنو هادشي؟ إن الأرض التي يرجح أن يعود ميلادها إلى 5 مليارات سنة مرت بعديد التطورات وخضعت للكثير من التفاعلات قبل أن تستقر على وضعها الحالي. لقد كانت في البداية عبارة عن كتلة من الغازات متوهجة، تحولت تلك الغازات إلى سوائل عندما احتك بها البرد الشديد، ثم أخذت في التجمد شيئا فشيئا خوت هادشي راه لتصبح بعد ذلك صلبة شوية كينزعزع. وتؤلف ما يسمى بالقشرة الأرضية. حنا داخلين في بلاصة الديناصورات واللعيبة. هادشي نوصيكم الخوت ما ديرش تجيب بوحدك صراحة. اجواء هنايا غريبة وجايب بوحدي انايا كنوريكم في هادشي وانتوما معايا على طول. عاد الديناصورات الخوت. ايه الايام كي كانت. تخيلوا الخوت تيخرج ليا شي ديناصور دابا انا. ها هو الخوت واحد الديناصور راسو فينا. قسما بالله الخوت حتى هادشي كيخلع. الحمد لله انني لقيت بنادم هنا. وكالعادة الخوت فينا واحد الحاجة حنايا كنرضاوش غير بشوية، non خصنا نغردو. كيف ما كتشوفوا معايا الخوت انواع الحيوانات كاملين اللي كانوا في واحد العهد. كيف ما كتشوفوا الفوق راه كل وحده 280 مليون عام، هادي 225، هذا 225. قول الدراري السلام عليكم، قول لهم ديروا abonner، قال لكم ديروا abonner، ديروا j'aime، ما تنساوش الخوت باش تحفزونا نزيدو نغربلو في الادغال. تخيلوا واحد النهار الخوت نمشي لسميتو، نمشي لامازون، باغي نمشي ليه باذن الله، كل شيء قريب عند الله. تم توكل على الله، صلي، خلي الحبل اللي بينك وبين ربي مزيان، تهلا في راسك، تهلا في صحتك، حيت هي اللي غتوقف معاك واحد النهار، نهار غتحتاجها. تهلا في والديك، و حتى حاجة ما بعيدة وحتى حاجة ما قريبه. يلا نزيدو نكملو. طلقت عليكم واحد شوية الفلسفه. شنو هو هذا؟ عمي الديناصور هذا خصنا نضربو حدا واحد التصويره. خود دابا غنضرب حدا واحد التصويره. بالنسبة للناس اللي مازال ما تابينوش عندي في انستغرام، نخلي لكم انستغرام ديالي هنا، كنلوح فيه التصويرات، les reels، اللعيبات، وتيك توك حتى هو كنلوح فيه هادشي قبل ما غتشوفوا نتوما في les vidéos، ونضربوا واحد التصويره. وحنا غاديين الخوت في هاد ال circuit، كتشوف التمر جميع النواحي. شوفوا الخوت، شوفوا بلاتي نزومي ليكم، ضربوا لي على التمر ما شاء الله، طايب ديال بصح. شوف شوف شوف، اللهم بارك. شو عاوتاني لهنا؟ ايوا شفتوا الخوت كيفاش كانوا كيعيشوا في واحد الوقت، جدي وجدتكم الخوت. كانوا كيعيشوا من طبيعة، طبيعة ربيعة. اجي نشوفوا كيفاش كانوا البيوت ديالهم الخوت. حنا دابا وسط بيت من واحد العصر ومن واحد العهد، ما يمكنش صراحة، ما يمكنش. واو. السلام عليكم. هادي داك كطرحي. غادي نشوفو هنا الخوت شنو كاين عاوتاني. هادو المحاربين ديالهم الخوت، واحد الوقت، واحد الوقت زيدو نكتشفو، حنا ما كنزكاوش. هذا الجمل هو اللي كانوا كيستخدموه للرحى والطحين ديال الزيتون. هذا الخوت مطحانه ديال الزيتون. ايوا بن عمي صحاب الكلال، هذا الخوت كيقاد الكلال. السلام عليكم، الله يسهل عمي. السوق الخوت هو هذا. السلام عليكم، الله يسهل. نتصوروا معاه. تخيلوا دابا تيتم جاي شي واحد كيجري ويعنقني. اخويا لا. والله تدولة قسما بالله، تدولة. هذه قهوة الخوت ديالو. والله هاد البطونات ما عرفناهم ديولاش. المحرات الخوت في قديم الزمان، مازال شي وحدين كيستعملوا حتى لدابا المحرات الخوت. هذا داكشي كان طبيعي. هاديك ما عرفتش الخوت شناهي، الا كان كيتفرج فيا شي واحد وفهم شناهي هاديك يكتب لي في commentaire. هادي الخوت ديك اللي كينخضوا بها الحليب، عارفها هادي. هادي كطحن في المهراز، حنا كنقولوا ليه المهراز في المغرب، ما عرفتش شنو كيقولوا ليه في تونس. وهادو الديور ديالهم قبل. السلام عليكم. ريحة لتصبح بدورها أم الغاز. البشر، وأمرهما بأن لا يقرب الشجرة. لكن إبليس غرها بقوله، فأكلا من الشجرة التي نهيا عنها، فأنزلهما الله من النعيم والمتعة والسعادة إلى الشقاء والتعب والكد، إلى حيث اختلاف السكان دينا وأخلاقا وأعمالا وأقوالا وأفعالا. خوت دابا جينا للمزرعه السعيده، كلشي كيشوفوا فيا الخوت دوك الماعز. جريو جريو معاهم الخوت، جريو معاهم. وهي السفينة العظيمة التي لم يكن لها نظير قبلها. وجاء أمر الله إلى نوح بأن يحمل معه من كل زوجين اثنين قصد تواصل النسل، وكذلك أهله. هذه هي السفينة الخوت ديال نوح. نخليكم الخوت تعيشوا معايا كأنكم معايا. كان فيها زرافات، كان فيها فيلة. جاء الإسلام للناس كافة، فلم يميز بين أسود وأبيض ولا بين غني وفقير. جاء الإسلام دين التآخي والوئام ومنبر المحبة والسلام. ودخل الإنسان عهدا جديدا ما شاء الله، دعائمه الإيمان وأسسه العلم والحكمة. أكبر قرآن كنشوفه في حياتي، عبادة الرحمن. أكبر قرآن كنشوفه في حياتي. هاد الجامعة الخوت، هاد الجامعة هذا الخوت مسجد القروين، مشيت له، غتلقاو الفيديو ديالو في التيك توك، غنخلي لكم التيك توك ديالي هنا، غادي نلوح الفيديو ديالو. راه كنقول لكم بزاف ديال الحوايج كنصورهم، مرة كنحط في تيك توك، مرة كنحط في انستغرام، ما كنبغيش ندير فيديو هكا طويل في يوتيوب، ما كيكونوش فهمتوا، ما كيكونوش يستاهلوا هكا فيديو في يوتيوب. خوت كان هذا هو نهارنا في شقواق، صراحة بلاصة زوينة تستاهل تجي ليها، تستاهل تستكشف الإنسان البدائي والثقافة قديم وكيفاش وعلاش، كيف شفتوا معايا في الفيديو. دابا غادي نمشيو عكس هادشي كامل، نمشيو واحد البلاصة تمتعوا فيها العوينات ديالكم بإذن الله. اليوم غادي نديكم أقدم قهوة في كيا توزر اللي هي بربر كوفي. هادي من الفوق الخوت كتبان لي التوزر كامل. كنت جالس عند خويا في القهوه قال لك والو سير لعند الجبل حيت تستاهل تمشي لها. مسكين هاز الموتور غادي يبغي يوصلني حتى المحطه. عايش.